واللي كاينه عندكم في اللي غتخدموا بها في الفيزيك. اول درس في الفيزيك ديال سيزيام هو عباره على كور ديال تريغونومتري، واحد البارتي صغيره من الكور ديال تريغونومتري. داكور، دونك غناخدو ان سيركل. بيان سور دايما الدائره لو سيركل عنده جوج ديال المميزات، دو كاركتيرستيك. شنو كيتميز؟ لو سونتر ديالو كيتميز بلو رايون. داكور، ان سيركل باش كنديفينيو ولا شنو هو التعريف ديال ان سيركل؟ سي ان سونتر بلوس ان رايون. الا عرفتي لو سونتر، لو سونتر يكون هنا وعطيتك لو رايون هو 5، غادي تجي تفكي هنا الباكار ديالك ودير 5 في لو ديامتر وغادي تدور. متفقين؟ دونك ان سيركل تيكون فيه هكذا ان سونتر اي ان رايون. دابا سوبوزون واحد خونا من هنايا كيشوف. داكوغ، دونك تيشوف من هنايا شنو كيشوف؟ كيشوف واحد السيد غادي يدير il va parcourir هاد لا ديستونس هادي. كاين واحد السيد هنايا غادي يمشي من هنا حتى لهنا، وبغينا نعرفو شحال هي المسافه اللي قطعها هاد السيد هذا. دونك شحال لا ديستونس هذا تمشى من هنا حتى لهنا، دونك شحال هي المسافه، شحال لا ديستونس باش تمشى هاد السيد هذا. داكوغ، شحال باش تمشى باش غادي نعرفوها، ولا لي ميثود باش نعرفو شحال المسافه ما بين هاد لو بوين ا وهاد لو بوين بي. كيفاش نقدروا نديرو نعرفو حنا شحال المسافه؟ الغايون. لو غايون هو هذا، هذا هو لو غايون ديال هذا، سي لو سونتر، هذا هو لو غايون. دونك باش نعرفو هاد خونا باش مشى من هنا حتى لهنا، غنمشيو نتبعوه ونبقاو نديرو واحد المتر وحنا جارين تابعين حتى نعرفو شحال قطع من متر. هادي اون ميثود ولا لا؟ اولا حتى يدوز وغادي نشد انا واحد الخيط هنايا ونحاول ندورو على هذا المسار ونشد هذاك الخيط وغادي نجبدو ونعبر فيه شحال من متر فيه. هذه اون ميثود باش نعبر شحال المسافه ديالها. بيان سور باش نعرف من هنا حتى لهنايا واش غادي نمشيو. الا كنت انا غير يعني كاينه في التريغونومتري كاينه اون ميثود باش انا جالس هنايا وغادي نعرف اكزاكتومون شحال مشى هذا من هنا، ولكن بلا ما نمشي نعبر هاد المسافه هذه كلها. متفقين؟ دونك كاينه اون ميثود ولا كاينه واحد العلاقه ما بين الشعاع ار وما بين هاد المسافه اللي قطعها هاد السيد. هاد المسافه اللي قطعها هاد السيد غادي نسميوها اس. داكوغ، نسميوها اس. وي وسي لا فوقاش كندخلو، ولكن سون يعني سون ميزوري اكزاكتومون هاد المسافه بلا ما نمشيو نعبروها ب 1 متر. خصنا نعرفو شي حويجات. اول حاجه خصني نعرف شنو هي لا ديستونس ما بين فين كاين انا وما بين هاد المسار اللي كيدير هاد خونا. يعني خصني نكون عارف الشعاع ار شحال كيساوي. داكوغ، وغادي خصني واحد المعلومه ثانيه. شنو هي هاد خونا باش يمشي من هنا حتى لهنا نقدر نعبر انا غير هاد لونغل هذا شحال فيه. هاد لونغل نسميوه الفا. داكوغ، دونك هاد لو اس كنسميوه لابسيس كورفيلين، كيتسمى لابسيس كورفيلين الافصول المنحني. وهاد لو الفا كنسميوه لابسيس اونغولار. داكوغ، وهذا راه الشعاع. كاين عندي واحد العلاقه كتجمع هاد لي دو، ان هاد لابسيس هذيك المسافه، هذاك لابسيس كورفيلين هذيك المسافه اس من ا حتى ل بي، ها هي من ا حتى ل بي، كنرمزو لها بحال هكا قوس. القوس من ا حتى ل بي اللي سميناه اس لابسيس كورفيلين راه كيساوي ليا الشعاع فوا الفا. داكوغ، كيساوي ليا الشعاع فوا لو الفا. يعني الا بغيت نعرف هاد لابسيس هذا شحال كيساوي يكفي انني نعرف الشعاع شحال ونعرف لو الفا
شحال كاين فيه. داكوغ. دونك هذه سي العلاقه ما بين لابسيس كورفيلين و لابسيس اونغولار. هاد لابسيس كورفيلين حيت هو مسافه كيكون بالمتر. الشعاع كذلك حتى هو مسافه كيكون بالمتر. وهذه زاويه. داكوغ. الزاويه بيان سور ما كتكونش عندها وحده. الزاويه ما عندهاش وحده، ولكن كيتعطى القياس ديالها كيتعطى بالدوغري. وكاينين واحد القياسات اخرين غادي نقراوهم في هذا الدرس هذا. داكوغ. حنا القياس اللي ولفنا خدامين به هو لو دوغري، كنقولوا كاين 30 درجه 45 درجه ايتترا. هاد العلاقه اللي كتبنا هنايا الا مشينا خدمنا بلو دوغري مثلا 30 دوغري 40 دوغري ايتترا، هاد العلاقه ما صالحالياش بهاد لا ميزور، ما صالحالياش بهاد لا ميزور، هاد الوحده ديال القياس. فاهمين؟ هاد العلاقه كتصلح لينا بواحد الوحده جديده غادي نشوفوها اللي كتسمى الراديان. داكوغ. دونك هاد الزاويه خصها ضروري تكون بلو غاديو باش نكون عارف اولا باش نقدر نوصل يعني باش نقدر نحسب هاد لابسيس كورفي. متفقين؟ دونك اول حاجه نتعرفوا شويه على لي ميزور دي زونغل في الرياضيات. لي ميزور اللي كنخدموا بهم بيان سور كنخدموا بالدوغري، كنخدموا بالراديون، وكاين عندنا واحد الوحده سميتها لو غراديان. داكوغ. الوحدات اللي كنا كنخدموا بها هي الراديان. في لا تريغونوميتري الوحده اللي كنخدموا بها هي لو غراديان. متفقين؟ الغراديان بيان سور غادي نعرفوها، ولكن ما كنخدموش بها اون جينيرال، ما كنخدموش بها. داكوغ. وكاينه واحد العلاقه كتجمع هاد لي تخوا هادو، ان 180 دوغري هي لا فالور ديالها هي بي غاديان. 180 دوغري القيمه المقابله لها هي بي غاديان. داكوغ. دونك الا خدينا 360 دوغري شحال غادي تكون؟ الا ضربنا هذه في جوج حتى هذه سي دو بي. داكوغ. 360 دوغري راه هي دو بي غاديان. وكاينه علاقه ما بين الكغاد. شنو هي العلاقه اللي ما بين الكغاد؟ 180 دوغري هي المقابله لاش 200 غرادي. داكوغ. يعني بغيتي 360 دوغري، هاد 360 ضربها في 200 تقسمها على جوج، او 180 جوج هي 360، دونك 200 بجوج هي 400 غراد. متفقين شباب؟ تحويل. دابا نقدر نعطيكم القيمه ولا التحويل اللي مهم هو هذا اللي نعقلو عليه، اي سورتو هذا ديال اللغات. الكراتين ماشي مشكل، غادي غير نعرفوه من بعد وغاديش نبقاو نخدمو به. يعني دابا الا عطيتكم دي ميزور بالدوغري غادي تكونوا قادرين انكم تحولوهم للراديان. هذه هي العلاقه باش كنحول. ابخي كنحول بالعلاقه الثلاثيه ولا بالتناسبيه. داكوغ. دونك باغ اكزومبل عندي هنا مثلا 30 دوغري، الا بغيناها بالراديان هي 30 فوا بي سور 180. 30 الا قسمناها على 180 شحال غتعطينا؟ تعطينا شي 1 على 6 ياك؟ 1 على 6 دونك 1 على 6 في بي اللي هي بي سور 6. دابا من بعد في لا تريغونوميتري في التاسعه كنا كنقولوا كوسينوس 30 درجه. دابا مابقاوش نحسبوا كوسينوس 30 درجه، نبقاو نحسبوا كوسينوس ديال بي سور 6. وفاش كنقول بي سور 6 راه هي 30 درجه، غير بي سور 6 بالراديان وهذه بالدوغري. متفقين؟ دونك اي ميزور عطيناها خصكم تكونوا قادرين انكم ترجعوها بالراديان. دونك غادي نعطيكم دي ميزور بيان سور 0 دوغري هي 0 راديان. قلنا 30 دوغري هي بي سور 6. غادي تحسبوا لي 45 دوغري، تحسبوا لي 60 دوغري، تحسبوا لي 90 دوغري، تحسبوا لي 120 دوغري،
قلنا 135 دوغري تحسبوا لينا كوادر 135 دونك هاد لي ميزور غادي تحاولوا تحسبوهم. هاد لي ميزور غادي نحاولوا نردوهم للراديون باش نعرفوا شنو هما الزوايا اللي كنا كنخدموا حنا في 30 حتى 45 اكسيتيرا، غنوليو نبقاو نخدموا بهم صفر بي سور 6 2 بي اكسيتيرا وتلقاو ليا لي زوت ميزور. داكوغ يلا بسرعه شاف جيبوا لنا لي ميزور. دونك هو هذا نفس التحويل اللي غادي تبداو ديروا العام الجاي في الفيزيك باش يعطيكم مثلا شي زاويه بلو دوغري، نتوما ضروري خصكم ترجعوها للراديو. باش كترجعها للراديو كضربها في بي وتقسمها على 180. داكوغ دونك شحال كتشوف بي سور 4 45 بي سور 4 هي 45. دونك 45 دوغري هي غير كنشدو 45 فوا بي سور 180. 45 على 180 هي 1 على 4. دونك 1 على 4 بي سور هي بي سور 4. 60 دوغري شحال لقيتو؟ سي بي سور 3. 90 دوغري بي سور 2 120. 2 بي سور 3 135. C'est 3 pi sur 4. 150. 5 pi sur 6. و 180 هي بي. 360 هي 2 بي. داكوغ مزيان. دابا نرجعو ليكزارسيس ديالنا. قلنا واحد خونا كيتمشى من هنا حتى لهنا على حساب الدرجه اللي دار، على حسب لو دوغري اللي دار. اولا بغينا نعبروا هذه المسافه من هنا حتى لهنا خصنا نكونوا عارفين هاد لو الفا، هاد الزاويه اللي دار. باش خصني نعرفها بالراديو ماشي بالدوغري. داكوغ دونك واحد خونا اللي كان هنا ومشى لهنايا ودار لينا 90 دوغري. دونك الا دار مشى واحد المسافه، هذيك المسافه عطاتني ليكيفالون ديالها هي 90 دوغري. دونك الفا غتكون كتساوي لنا بي سور 2. اذا شحال المسافه من هنا حتى لهنا؟ هي بي سور 2 فوا ار. متفقين؟ هذا الا مشى من هنا حتى لهنايا، مشى هذا من هنا حتى لهنا، هذه المسافه كامله. بغينا نحسبوا هذه المسافه من هنا حتى لهنا شحال هي، خصني نعرف الزاويه من هنا حتى لهنا هي 180 درجه. و 180 درجه هي بي بالراديون. دونك سي بي فوا ار. دونك شنو هي بي فوا ار؟ بي فوا ار هو نصف محيط الدائره. بي فوا ار من هنا حتى لهنا راه النص ديال المحيط ديال الدائره. دابا الا بغينا نحسبوا لو بيريمتر ديال لو سيركل، المحيط ديال الدائره كامله، دونك من هنا مشيت حتى لهنايا شحال درت؟ سي درت 360 دوغري. و 360 دوغري هي 2 بي. دونك البيريمتر ديال ان سيركل سي هو 2 بي الزاويه. دونك هاد 2 بي اللي كنتو كتكتبوا شنو كتعني؟ سي لونغل بالراديون اللي غادي نديرها باش نكمل ان سيركل وكنضربوها فاش وهذا هو البيريمتر ديال لو سيركل اللي كنا كنشوفو في الثالث والرابع. داكوغ دونك شنو عنده علاقه؟ دونك راه من الثالث ومن الرابع كنتو كتحسبوا بالراديو. داكوغ غير ما كناش كنقول لكم على الراديو، كنقول لكم فوالا المحيط ولا المحيط ديال الدائره راه هي 2 بي فوا حتى لهنا شباب مزيان. خايب. دونك الا فهمنا هاد الحويجات غادي نمشيو مباشره لو سيركل تريغونوميتريك، نعرفوا شنو هو لو سيركل تريغونوميتريك. وبيان سور هاد الحويجات اللي شفنا دابا هنايا كلهم غادي نحتاجوهم باش نحطوهم في لو سيركل. داكوغ هاد لي بوين غادي نحتاجوهم باش نديروهم في لو سيركل تريغونوميتريك. حاولوا تراسيو لينا ان سيركل
باش نحاولوا نبداو نخدموا اللي مازال ما رسمش لو سيركل اللي كملوا ديال ان سيركل تريغونوميتريك. ان سيركل تريغونوميتريك شنو هو؟ ان سيركل تريغونوميتريك هو سيت ان سيركل بحال لي سيركل الاخرين. باش نسميه تريغونوميتريك elle doit être associée لواحد لو روبير، خصو يكون مرتبط بواحد المعيار. باش نسميوه ان سيركل تريغونوميتريك عندنا جوج ديال الحوايج. هاد لو سيركل خصو يكون لاصق فيه ان روبير، داكوغ. الحاجه الثانيه هاد لو سيركل لو غايون ديالو كيساوي واحد. باش نسميوه ان سيركل تريغونوميتريك خصنا لو غايون يكون كيساوي واحد ويكون هذا اسوسيي لواحد لو روبير. دونك هادي شحال غتكون عندي هنايا؟ هنا زيرو، هنا واحد، هنا موان زان، الفوق هنا واحد، هنا موان. هذا هو السيركل تريغونوميتريك، داكوغ. السيركل تريغونوميتريك وبيان سور غادي يكون اسوسيي لواحد لو روبير. نحيدو هادي. لا دوزيام دي شوز، الحاله الثانيه شنو هي؟ غادي نحاولوا نشوفوا هنايا الا كان عندنا هذا واحد، هذا غادي يكون هو ان دومي. غادي نقلبوا على واحد لا فالور هنايا القيمه ديالها هي راسين 2 سور 2. غنقلبوا على واحد لا فالور هنايا فيها راسين 3 سور 2. كلهم هاد الاعداد واحد على جوج راسين 2 سور 2 راسين 3 سور 2 كلهم جاو هنايا، داكوغ. بيان سور في المقابل غادي يكون عندنا هنايا موان ان دومي، موان راسين 2 سور 2، موان راسين 3 سور 2. نفس الشيء هنايا moins 1 demi, moins racine 2 sur 2, ou moins racine 3 sur 2. وهنايا غادي نقلبوا على 1 demi الناس، 1 demi, racine 2 sur 2, وهنايا racine 3 sur 2. بيان سور نتوما واش غترسموا لو سيركل بالبركه غادي يجيكم داكشي مزيان، داكوغ. تحاولوا تحطوا لي بوان في البلايص ديالهم مزيانين. هاد لو سيركل تريغونوميتريك شنو كنديروا فيه؟ سي غادي نحطوا فيه، غادي نبداو هنايا. شنو كنا كنديرو هنايا؟ كنا كنمشيو نحسبوا واحد المسافه من انطلاقا من واحد النقطه، كنمشيو كنحسب واحد المسافه، داكوغ. دابا انا هنايا في هذا لو بوان، هذا هو سي لو بوان زيرو، داكوغ. الا مشيت من هنا حتى لهنا شحال غادي نكون؟ من هنا حتى لهنا بي. لا من هنا حتى لهنا شحال الزاويه اللي درت بي سور 2، درت 90 درجه اللي هي بي سور 2. دونك هاد المسافه من هنا حتى لهنا شحال كتساوي؟ بي سور 2. كتساوي لي الزاويه اللي هي بي سور 2 فوا ار، و ار ديال السيركل تريغونوميتريك راه كيساوي 1، داكوغ. ار ديال دونك المسافه من هنا حتى لهنا هي 1 مضروبه في بي سور 2 هي ار فوا الفا. دونك هاد لو بوان عندي هنايا غادي يكون هاد المسافه من هنا حتى لهنا راه كتساوي بي سور 2. الا زدت حتى لهنايا دونك المسافه غنكون مشيت من هنا حتى لهنا درت واحد الزاويه ديال 180. 180 هي بي مضروبه في 1 هي بي. الا مشيت دابا من هنا حتى لهنايا شحال هي المسافه اللي غادي نكون؟ ولا شحال هي الزاويه اللي قطعت هنايا باش نحسب هاد؟ ما كاملش لو بيريمتر. من هنا حتى لهنا شحال غادي تكون؟ 90 زائد 90 زائد 90 بي سور 2 زائد بي سور 2 زائد بي سور 2 ثلاثه المرات 2 بي سور 2. بي سور 2 زائد بي سور 2 هي 2 بي سور 2 زائد بي سور 2 هي 3 مرات بي سور 2. دونك هي 3 بي سور 2. دونك هنايا سي 3 بي سور 2. وإلا زدت ليها بي سور 2 3 بي سور 2 إلا زدت لها بي سور 2 ستعني هي 4 بي سور 2 اللي هي 2 بي. دونك في هذه البلاصه عندي 2. دونك المسافه من هنا حتى لهنايا هي المسافه 2 بي، داكوغ. المسافه من هنا حتى لهنا هي المسافه 2 بي. دابا انا فاش جيت كنرسم هذا لو سيركل علاش مشيت من هنايا؟ علاش ما رجعتش من هنايا؟ ممكن نرجع ياك مزيان.
ممكن نرجعوا دونك هنايا غادي نرجعوا في لو سونس اوبوزي. الا كانت هذه زيرو من هنا حتى لهنا شنو درت؟ موان بي سيغ دو. علاش موان بي سيغ؟ حيت وليتي في السونس مشيتي في السونس اوبوزي و 90 درجة. علاش هضرنا حنا على لو سونس؟ قلنا من هنا حتى لهنا شحال هادي؟ 90 درجة بي سيغ دو. دونك الا كانت هذه زيرو غادي تكون حتى هذه هنايا بي سيغ دو. وإلا زدت حتى لهنايا غادي تكون بي. وإلا زدت حتى لهنا غادي تكون 3 بي سيغ دو. 3 مرات بي سيغ دو. هنا 4 بي سيغ دو اللي هي 2 بي. داكور. دونك هادشي اللي درت لحد الآن راه صحيح. راه ما كنمشي هاد القاعدة اللي درنا طبقناها وبقينا غاديين بها. لو بروبليم فين كاين؟ فين كاين عندنا مشكل؟ كاين عندنا مشكل هو فاش غادي نجي نعطيك واحد لو بوان ونقول لك حطوا ليا في بي سيغ دو. نقول لك حطوا ليا في بي سيغ دو. شي غادي يحطوا ليا الفوق في بي سيغ دو وشي وحدين غادي يجيو يحطوا هنايا في بي سيغ دو لتحت. داكور. دونك شكون فيهم اللي غادي نقول ليه صحيح؟ اللي في الفوق. علاش ماشي اللي في التحت؟ اللي في التحت ولا هنايا بي سيغ دو. السونس ديالو بوزيتيف. دونك هنايا اون ا بوزوان السونس نزيدو شي حاجه باش كلنا نبقاو نعطيو نفس لو ريزولتا. باش كلشي باش حيت نقول مثلا عطيو لي واحد لو بوان بي سيغ دو ولا شي حاجه كلشي يمشي يعطيني لو ميم بوان. باش ترسموا لو ميم بوان غادي تتفقوا ولا الناس اللي داروا لا تريغونومتري في الاول تتفقوا على واحد لو سونس نبقاو نرسموا فيه كاملين نسموه لو سونس تريغونومتريك. ولو سونس تريغونومتريك هو لو سونس اللي غيكون عندنا بوزيتيف. داكور. دونك سي لو سونس كيتسمى لو سونس تريغونومتريك. فاش تسمع دابا في الفيزيك لو سونس تريغونومتريك تفهم اننا غاديين بهاد لو سونس عكس عقارب الساعه. داكور. حيت الفيزيك كيقول لك جوج ديال الحوايج في ان اكزرسيس سوا تيقول لك مع عقارب الساعه ولا عكس عقارب الساعه. ابارتيغ من السيزيام تنقولوا في لو سونس دي زيكوي دون مونتر ولا كنقولوا في لو سونس تريغونومتريك ما كنقولوش عكس عقارب الساعه. متفقين؟ دونك فاش درنا هذا هو لو سونس بوزيتيف هادو اللي درت بالاخضر غادي يوليو غيتبدلوا. غادي ندير موان بي سيغ دو. كنقصد بها شنو؟ كنقصد بها انني مشيت في لو سونس نيجاتيف. وهذه موان بي وهذه موان 3 بي سيغ دو وهذه موان 2 حتى لهنا مزيان. دونك انا مشينا في لو سونس نيجاتيف مشينا سي لو سونس بوزيتيف. مزيان الشباب؟ داكور. دونك في لا ميزور دابا نحاولو نمشيو في لو سونس بوزيتيف. هذا زيرو ياك؟ إلا مشيت هنايا وكملت حتى الدور حتى لهنايا سي 2 بي. واش ممكن نزيد ولا ما يمكنش نزيد؟ في المسافة واحد كيجري قلنا ليه تبع هاد المدار غادي يمشي غادي يجري غادي يوصل لهنايا غادي يجري غادي يوصل لهنا. ما قلناليش وقف في شي بلاصة قلنا غير يتبع هذاك المدار. دونك يسو بو أن هنايا غيبقى يدور تما وشاك فوا غادي يبقى يدور المسافة كتبقى تزاد. هذاك المدار ديال السرعة ولا ديال السباق ديال مثلا فاش كنقولوا ديك 1500 مثلا فاش كيكونوا تما في هذوك لي جو مثلا اولمبيك ولا شي حاجه هذاك المدار كامل راه كيكون عنده واحد القياس معين كتكون فيه واحد 200 متر ولا 400 متر. متفقين؟ ماشي كنقول لهم سيروا جريو 1500 متر وكنبقاو كيجريو ونبقاو تابعينهم حنايا فوقاش غادي يروحوا. داكور. دونك درنا لهم واحد المسار وهذاك المسار فيه المسافه وتيبقى يجري في هذاك سميتو حنا عارفينه كيكمل دوره كنعرفوا راه كمل 2 بي وباش نعرفوا المسافه 2 بي وكنضربوها في الشعاع وكنعرفوا شحال الخطا. متفقين؟ دونك يضرب الدوره الاولى بغا يدير 1500 متر غنشدو ديك 1500 متر غادي نقسموها على 2 بي. دونك 1500 متر الا قسمناها على 2 بي غادي نعرفوا شحال من دوره خصو يدور في 400 متر. نعرفوا هاد 2 بي شحال فيها بالضبط شحال فيها من المتر واش فيها 400 متر واش فيها 300 متر واش فيها 200 متر على حساب شنو صنعوه هما في هذاك الشيء. داكور. ودونك غادي نفترضوا ندخل نتيجه الريد 1500 متر
ها هو دا مشى لهنايا وصل لهاد لو بوان. عرفناه شحال قطع، ولكن هو ما غاديش يحبس هنا حيت هو راه عنده 1500 خصو يزيد يجري. دونك غادي يزيد يجري، غادي يزيد يتبع نفس المسار. فاش غادي يتبع نفس المسار، مشى من هنا حتى لهنا، شحال قطع؟ 2 بي. وإلا زاد حتى لهنايا لهاد لو بوان، شحال غيكون قطع؟ غادي يكون قطع 2 بي بلس شحال من هنا لهنا، شحال زاد بي سور 2. إلا حسبنا 2 بي بلس بي سور 2 شحال غتعطينا؟ هي 4 بلس 1 هي 5 بي سور 2. إذا هاد لو بوان هذا il représente حتى 5 بي sur 2. Donc il représente حتى 5 بي sur 2. وإلا مشى زاد كمل الدورة ديالو غادي يكون وصل حتى لهنايا، شحال غادي يكون قطع؟ يكون قطع 2 بي مع 2 بي هي 4 بي. وإلا زاد حتى لهنا غتكون عنده 4 بي بلس بي sur 2 اللي هي 9 بي sur 2. داكور. دونك حتى هاد لو بوان هذا كاينه فيه حتى 9 بي sur 2. دونك كاينين عندي بزاف ديال القياسات. ممكن واحد لو بوان في لو سيركل تريغونوميتريك ما تكونش عنده غير فالور وحده، ممكن يكون عنده بليزيور فالور على حساب شنو؟ على حساب شحال من دوره درنا مثلا. داكور. هادشي علاش في لابارتي ديال لا تريغونوميتري محتاجين نفرقوا ما بين شنو هما لي فالور اللي صالحين لنا وشنو هما لي فالور اللي ما غاديش يصلحوا لنا. داكور. شنو هما لي فالور اللي صالحين لنا ولا لا. هادشي علاش كنشوفوا في لا تريغونوميتري كنشوفوا سكون ابل لا ميزور برينسيبال اي لا ميزور سكوندير، القياس الرئيسي والقياس الثانوي. داكور. كاينين دو ميزور. Donc la mesure كنسميوها برينسيبال فوقاش الا كانت هذيك الالفا اللي حسبنا كتنتمي للانترفال موان بي. الا كنا خدامين غير في الانترفال موان بي لا ميزور كتسمى اون ميزور برينسيبال. الا فتنا هذا المجال هذا كتولي لا ميزور سميتها لا ميزور سكوندير، قياس ثانوي. اللي مهمين عندنا حنا هما لي ميزور برينسيبال، هما اللي كنحفظوا. لي ميزور سكوندير كنحاولوا نستنتجوا منهم. مثلا بغيت كوسينوس، مثلا بغيت كوسينوس ديال كوسينوس ديال 9 بي سور 2. انا فاش كتكون الدائره المثلثيه مرسومه قدامي كنعرف بي سور 2 فين جات، ولكن 9 بي ماشي غنبقى نمشي نحسبها عاد نعرف فين جات. داكوغ. ستادير بغيت الكوسينوس ديالها خصني نعرف هاد 9 بي سور 2 فين كتجي بالضبط، فوق اش من ميزور. على حساب حنا الرسم اللي درنا 9 بي سور 2 فين جات مع بي سور 2. دونك الكوسينوس ديال هاد الزاويه راه كيساوي ليا كوسينوس ديال بي سور 2. وكوسينوس بي سور 2 كنكونوا كنعرفوا شحال تيساوي، هو واحد. داكوغ. كوسينوس 90 درجه هو واحد. دونك غادي نبقاو نعطيو دابا دي ميزور. ابخي نتوما غادي تبقاو تلقاو نعطيو دي ميزور سكوندير، نتوما تبقاو تلقاو لي ميزور برينسيبال. دونك هذا هو اللي غادي يكون عندنا في ليكزيرسيس سويفون. ميم من قبل حنا محتاجين نزيدو نكملو لو سيركل تريغونوميتريك، نحطو فيه لي بوان ديالنا اللي مهمين ولا لي ميزور برينسيبال. دونك لو سيركل تريغونوميتريك اللي كنعقل عليها انا شنو هو؟ لو سيركل اللي خصني نعقل عليه هو بالضبط اللي هو خصكم تكملوه تمايا عندكم في الدفتر. بلاتي تنساو هاد لي بارتي. سي شنو كيكون عندي فيه؟ كيكون عندي فيه لي ميزور برينسيبال. قلنا لي ميزور برينسيبال هما اللي كاينين ما بين موان بي اي بي. فين كاين عندي بي؟ موان بي فين كتجي؟ موان بي فسمعت موان دونك خصني نمشي في لو سونس نيجاتيف تنكمل 180 دوغري. دونك هذه هي موان بي. دونك ما بين موان بي حتى بي
دونك لي ميزور برينسيبال هما اللي كاينين هنايا في هاد الدوره كامله. هادو هما اللي غادي نسميوهم لي ميزور برينسيبال. داكور. دونك هاد لي ميزور برينسيبال بيان سور ماغاديش تحتاجو تحفظوهم، غادي نعرفو غير شي وحدين. غادي نمشي لهاد لو بوان هذا. شنو كاين عندنا هنايا؟ الا قسمنا هادي على جوج هي 45. 45 شحال هي؟ قسمناها لقينا هي بي سور 4. وكاين عندي هنايا 30 دوغري اللي هي بي سور 6. وكاين عندنا هنايا 60 درجة اللي هي بي سور 3. وكاين عندنا بيان سور بي سور. التاسعة شنو قرينا؟ قرينا ما بين 0 و 90 درجة. كنا كنقراو غير هاد الربيع في هاد الدائرة الوحدة. متفقين؟ قرينا غير لو كار ديال لو سيركل تريغونوميتريك. هادو هما باش كنا كنخدمو. وبيان سور راه كتعرفوا ديروا لو طابلو ديال ان الكوسينوس ديال بي سور 3. بيان سور ما زدناش كمعلومه ان في هاد لو روبير هنايا كيكون عندي لي فالور ديال كوسينوس، وهنايا تيكون عندي لي فالور ديال سي. داكور. دونك بي سور 6 عندها راسين 3 sur 2. بي سور 4 عندها راسين 2 sur 2. P sur 3 عندها 1 demi في الكوسينوس ديالها. يعني فاش كنكون عاقل على لو سيركل تريغونوميتريك كنعقل عليه، راه دغيا كيتحفظ. من بعد كنجي بغيت كوسينوس بي سور 4 كنقدر غير نتخيلها كوسينوس بي سور 4 جايه في راسين 2 sur 2. كوسينوس بي سور 3 جايه في 1 demi. داكور. هذا سي كوسينوس. وهنايا كنعطيو سينوس 1 demi racine 2 sur 2 racine 3 sur 2. Donc اي بوان عطيناه هنايا ممكن نحسبوا ليه الكوسينوس ديالو، ممكن نحسبوا ليه حتى السينوس ديالو. متفقين؟ دابا غادي نحاولوا نكملوا لو سيركل تريغونوميتريك، يعني نكملوا هاد لي ميزور اللي باقيين هنايا. هادو لي ميزور اللي كنا كنعرفوا اللي كيصوروا ما بين 0 و بي سور 2. لي زوطخ ميزور سنكملوهم بهاد لا ميم. كاينه واحد لا ميزور اخرى هنايا، هذه غادي تكون حتى هي سور 3 ناقص 1 هي 2. دونك هنايا غادي تكون عندي 2 بي سور 3. بنفس الطريقه هاد لابارتي هنايا غتعطيني واحد لا ميزور هنا، المقام ديالها غادي يكون هو 4 ناقص 1 هي 3. دونك سي هنايا 3 بي سور 4. وبنفس الطريقه عندي هنايا غيكون عندي في المقام 6 ناقص 1 5. دونك سي 5 بي سور 6. وبيان سور حتى هادو لي سينوس ديالهم ولي كوسينوس ديالهم. دونك لي سينوس ديالهم ها هما ولي كوسينوس ديالهم ها هما. دونك عندنا هنايا موان راسين 3 sur 2 موان راسين 2 sur 2 موان 1. متفقين؟ بغينا لابارتي لتحت سي نفس لي ميزور من 0 ل بي، غير هنا غادي يكونوا لو موان. إلا الفوق كانت عندي بي غادي تكون عندي هنا موان بي. إلا كانت عندي هنا 5 بي سور 6 هنا غتكون عندي موان 5 بي سور 6. 3 بي سور 4 موان 3 بي سور 4. 2 بي سور 3 موان 2 بي سور 3. نكمل حتى هنايا موان بي سور 6 moins p sur 4 et moins pi sur 3. Voilà كملت le cercle trigonométrique. هادو عندهم نفس السينوس أو نفس السينوس. داكور شباب؟ هذا هو لو سيركل تريغونوميتريك اللي خصكم تعقلوا عليه مزيان. هادو هما لي ميزور برينسيبال، هما لي ميزور اللي محصورين ما بين موان بي حتى بي. يعني هاد لي ميزور كاملين خصنا نعرف نحطهم في السيركل، وخصنا نعرف الكوسينوس ديال كل وحده فيهم والسينوس ديال كل وحده فيهم. من بعد فاش كنعطيو شي ميزور اللي هي سكوندير احنا غادي نشوفو كيفاش غادي نرجعوها ونخدمو بها. يعني غادي نحتاجو غير هاد لي ميزور برينسيبال. هذيك السكوندير غادي غير نعرفو لا ميزور برينسيبال ونقدرو نحطوها. غير حاولوا تكملوا لو سيركل تريغونوميتريك عندكم تمايا. بغينا نجيبو لي ميزور
برينسيبال بغينا نلقاو لي ميزور برينسيبال. هاد لا فالور هادي 123 بي على 123 بي على 4 واش اون فالور برينسيبال ولا سكوندير؟ باش عرفتها سكوندير دونك فايتا بي ما كايناش ما بين موان بي و بي. 123 على 4 غادي تفوت واحد ستادير الباص تكبر من المقام. دونك هاد لا ميزور هادي راه خارجه على لي ميزور برينسيبال. مزيان دي فوا كنبغيو نحسبو الكوسينوس اولا السينوس ديال هاد الزاويه. باش نعرف الكوسينوس اولا السينوس ديال هاد الزاويه خصني هاد لا ميزور اللي هي سكوندير خصني نعرف شنو هي لا ميزور برينسيبال اللي كتجي معاها في نفس الوقت. داكوغ هادشي علاش غادي نمشيو نقلبو. غنمشيو نقلبو على واحد لا ميزور غتكون برينسيبال وهذه هي لا ميزور برينسيبال تيجيو في نفس الوقت. داكوغ كيفاش غادي نديرو؟ تابع الا كانت عندي هذه مثلا عندنا بي سور 6 سي اون ميزور اللي هي برينسيبال. داكوغ بي سور 6 سي اون ميزور اللي هي برينسيبال. ياك هذا كلمه سوق الحصه الجايه قول لي ما كنتش متابع. دونك بي سور 6 سي اون ميزور برينسيبال. عطيتك واحد لا ميزور سكوندير ولا بغينا نعرفوا شنو هما لي ميزور سكوندير اللي كاينين هنايا. لي ميزور سكوندير اللي كاينين كاينه بي سور 6 وإلا ضربت الدورة حتى نولي لهنايا غادي تكون عندي لي ميزور برينسيبال غادي يكون هنايا غتكون عندي بي سور 6 بلس 2 بي اللي هي 6 بجوج 12 هي 13 بي سور 6. دونك 13 بي سور 6 حتى هي كتجي في نفس لو بوان. ستادير كوسينوس ديال بي سور 6 راه كيساوي كوسينوس ديال 13 بي سور 6. داكوغ بغينا شي ميزور برينسيبال اخرى ديالها غادي نزيد واحد الدورة اخرى. دونك هي بي سور 6 بلس 4 بي جوج دورات هي 4 بي 2 فوا 4 باردون سي بي سور 6 بلس 4 بي 6 فوا 4 24 مع لو 1 هي 25 بي سور 6 حتى هذه فيها 25 بي سور 6. ممكن ندورو في الجهة في لو سونس نيجاتيف. ممكن ندور 3 الدورات في لو سونس نيجاتيف. كنت هنا مشيت درت الدوره الاولى درت الدوره الثانيه درت الدوره الثالثه. الدوره الثالثه شحال غادي نكون وصلت؟ غنكون وصلت لبي سور 6 حيت درت في لو سونس نيجاتيف. دونك موان شحال من دوره؟ درت 3 ديال الدورات. اي جو كالكول بي سور 6 موان 6 بي اللي هي moins 36 plus 1, donc il y a moins 35 pi sur 6. Donc, moins 35 pi sur 6 sera نفس la mesure. D'accord? Donc, même la mesure principale ou la mesure secondaire, il y a toujours la mesure secondaire qui est dans la mesure principale plus le nombre de tours. Plus le nombre de tours. شحال من دورة درت؟ الميزور سكوندير تساوي الميزور برينسيبال بلس جوج دورات هي 2 فوا 2 بي. ميزور برينسيبال كتساوي باردون ميزور سكوندير كتساوي الميزور برينسيبال موان 3 دورات 2 بي هي دورة. داكوغ دونك كاينه واحد لا ريلاسيون ما بين لا ميزور برينسيبال و لا ميزور سكوندير وشنو عندها؟ عندها واحد العلاقة مع 2 بي. داكوغ دونك نتابعو لا ميزور سكوندير كتساوي لنا لا ميزور برينسيبال بلس شحال من دورة هي هادي وشحال من دورة هو كا. واش درت دورة وحدة غادي نعطيه واحد، واش درت جوج دورات غادي نعطيه جوج، واش درت ناقص دورة غادي نعطيه ناقص واحد، ناقص 3 دورات غادي نعطيه موان 3 ايتترا ايتترا. داكوغ دونك هادي سي لو الفا بلس 2 بي فوا كا. هاد لو نومبر هذا كيفاش داير؟ لا باريتي ديالو ان بير سي ان نومبر بير. هذا عدد زوجي سي ان نومبر بير. دونك
la mesure secondaire, il y a la mesure principale plus un nombre pair, plus un nombre pair fois pi bien sûr. D'accord? Donc عندنا هاد 123 pi على 4. هذيك قلنا سي une mesure اللي هي secondaire ولا principale؟ secondaire. بغينا la mesure principale. يعني شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى la mesure principale plus واحد لو نومبر pair. d'accord plus واحد لو نومبر pair وهذا واحد العدد اللي هو مضروب في كار. يلا ممكن نلقاو هنايا باش غادي نعرفوا هاد لا ميزور برينسيبال سي كو كنشدو هاد 123 كنلاحظ 123 بي. شحال هي 123 بي؟ هي 122 بي بلس بي ياك 123 هي 122 زائد واحد 123 بي هي 122 بي زائد واحد. وغادي نشدو هاد لو نومبر غادي نفترضوا ان هذه هي لا ميزور برينسيبال هي بي سور 4 وغادي نشد هاد لو نومبر نقسمو على 4. الا خرج ليا ان نومبر بير سيتادير بي سور 4 سي اون ميزور برينسيبال. ما خرج لياش نومبر بير راه ماشي ميزور برينسيبال. داكور دونك 122 الا قسمتو على 4 شحال كتعطيكم؟ فاصله فيها الفاصله دونك ماشي دونك هذه ما صالحاليش كوم ميزور برينسيبال. غادي نشوفو 123 واش ممكن نكتبها بشي طريقه اخرى. ممكن ندير هي 124 بي ناقص بي على 4 ولكن 124 نقسمها على 4 62 124 على 31 واش نومبر بير؟ دونك حتى هاد موان بي سور 4 ماشي ميزور برينسيبال. داكور 100 غادي ناخدو 120 120 زائد تقسم على 4 تعطينا النومبر 120 مقسوم على 4 نومبر بير دونك 120 زائد 3 بي. غادي نشوف 120 بي زائد 3 بي على 4 120 مقسوم على 4 30 est un nombre pair. Donc هذا c'est un nombre pair donc la mesure principale ديال هاد 123 على 4 هي 3 بي sur 4. و 3 بي sur 4 راه من لي mesures principales. فين جات 3 بي sur 4 جاتنا هنا صافي. دونك شنو هو لوبجيكتيف ديال التمرين؟ هو عندي واحد لا ميزور غنمشي نقلب ليها على لا ميزور برينسيبال ديالها. لا ميزور برينسيبال ديال 123 بي على 4 هي 3 بي على 4. دونك هنايا راه هذه هي 3 بي على 4 وهي في نفس الوقيته 123 بي سور صافي يا شباب. دونك سي نفس العمليه اللي غادي ديروها مع لي زوطر c'est-à-dire les autres exercices ولا les autres questions. تحاولوا تلقاو لا ميزور برينسيبال ديال كل وحده فيهم. داكور دونك هذه هي اللي فيها شويه ديال لا ديفيكولتي.